المحتاجين هالسنه غير عن كل سنه، لانه اجى رد مباشر بطريقه غير مباشره عن افتراء على حكايه الطياره اللي وقعت باذن ربنا يعني، فاتهموا على طول انه السياحه مش بخير وضربوا الموسم السياحي بشرم. فبعتقد انه هيدا ردنا الحضاري بمصر على ريد كاربت مع كل هالنجوم العالميين انه مصر بخير وما في شيء، وتعوا على شرم الشيخ، خصوصا اللبنانيين كثير بحبوا شرم وبيقولوا عليها شرم. التنظيم كان كثير سامبل وبسيط وفي لمسه وفاء للكبار، كان لي الشرف اشتغلت مع عمر الشريف ومع فاتن حمامه والله يرحمه نور الشريف، فهيدي لمسه وفاء وذكاء وكان الحضور حلو كثير. خلال الوفاء اللي بتكلم عنها حضرتك نجوم كبار كانوا بيمثلوا افلام كثير وحاجات كثير في مصر، كلمونا عن ابرز الحاجات اللي جمعتك ما بينهم. استاذ عمر الشريف انا كنت مرته بمسلسل كبير عملناه بامريكا كان اسمه حنان وحنين نوستالجي، كانت طبعا معرفتي الكبيره فيه على مدار اكثر من شهرين عم نشتغل مع بعض بنيويورك، خلتني اعرف عظمته وتعلمت منه المزيد من الالتزام والانضباط، لاخر دقيقه معه ورقه بيقرا، يعني جيل رائع جيل لا يتكرر. مدام فاتن حمامه كمان الله يرحمها كانت معه بوجه القمر، يعني انا محظوظه اني قدرت اخذ فرصه اشتغل مع هالعمالقه قبل ما نخسرهم. على تعلقك في الف ليله وليله بتحضرنا يا جديد. انا امهير عملت لي وش لانه اخذت 7 جوائز احسن ممثله هذا العام عن دور امهير الساحره في الف ليله وليله، فاصبح علي مسؤوليه ورعب، كل ما بيجيني ورق بقول لا مش الكاركتر مش امهير، فعملت لي ازمه يعني رفضت مسلسل من قيمه يومين بعد ما قريته لانه الشخصيه ما بقوه مش بقوه اماهير، بدي شيء اقوى بقى من اماهير، وبعتقد اماهير كانت على الام تي في وكان لها متابعه كثير حلوه بلبنان. الرساله اللي توجهيها للشباب اللي طالعين جداد كل الاجيال طالعه جديده حظها اكبر بكثير من حظنا، لانه مجرد ينجح بعمل واحد بيطلع وحده كل الفضائيات بتعرفه، نحن كفحنا كثير جيلي لانه ما كانش في فضائيات، كنا نتعب نسافر من بلد لبلد لبلد تنا نعرف بكل بلد، بعتقد فرصتكم اكبر، المطلوب منكم بس الجديه والالتزام وتحترموا اللي اكبر منكم واللي قبلكم وما يكبر راسكم بسرعه وتجنوا. جمهوري بلبنان انا حاسه بحسره كبيره انه مسلسلاتنا اللبنانيه مش عم بتلاقي يعني الدور المناسب لإلي، لان كثير حابه يكون عندي اطلاله لبنانيه باللهجه اللبنانيه كما انا محبوبه بمصر واعتبر نجمه مصريه، بتمنى ايضا اعمل عمل لبناني ويبقى بلهجتنا والجمهور اللبناني يشبع.